اهلا بكل حبايبي واصحابي معايا في الفيديو الجديد. يا ترى جايبه لكم ايه؟ يلا نشوف مع بعض. قبل ما ندخل على الفيديو زي ما انت عارفه طبعا، لايك وشير عشان الكل يستفيد ويعرف المنتجات ويعرف استخدامها وشكلها على الطبيعه. واللي ما اشتركش يعمل سبسكرايب، ويا ريت تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد. يلا بينا ندخل على الفيديو على طول. عاوزه اقول لكم كل الناس بتسال على المنظمات المعدن، وكلهم حابينهم وعايزين يستخدموهم. وكذا مره اتسال طب ورينا الشكل على الطبيعه، فحبيت اوريها لكم على الطبيعه لايف كده عشان تشوفوها قدامكم قبل ما تقرروا تشتروها، تبقى عارفه استخدامها ايه، شكلها فعلا على الطبيعه ايه. ده اول حاجه معانا، دي المالتي تيبل. مالتي تيبل دي يعني ايه؟ يعني دي حاجه عامله زي ترابيزه. هي طبعا صغيره مش ترابيزه، بس هي حاجه عامله زي ترابيزه كده، بس ليها استخدام متعدد يعني فوق وتحت. ازاي؟ انا بحطها في ضرفه الدولاب بتاعي، ده في دولاب المطبخ مثلا. ف او مثلا في الدولاب بتاع التويليت هحط مثلا فوق حاجات ومن تحت حاجات. هنا هنحط الاطباق ومن تحت مثلا كوبايات، او فوق كوبايات وتحت اطباق، او اطباق فوق واطباق تحت. هتستخدميها، هتوفر لك كمان مساحه، بدل مثلا ما كل الاطباق تبقى فوق بعضها. ممكن مثلا تحطي فوق بولات، وتحت اطباق اللي هي المسطحه، فوق الاطباق الصغيره شويه المسطحه مثلا، وتحت يعني تفصلي الاحجام عن بعضها. فهينفعك وينظم لك دولاب مطبخك اكتر. عايزه مثلا من الحجم ده هتاخدي من فوق، عايزه من الحجم التاني، انت عارفه مكان الحاجه وتبقى منظمه. في التوابل برضو نفس النظام، هتحطي مثلا فوق حاجات وتحت حاجات بحيث تفصلي وتعرفي تستخدمي الحاجه من غير ما الدولاب بتاعك كله يتكرر. ده بالنسبه للمالتي تيبل. بالنسبه للمنظم ده ممكن نقول عليه حامل الصواني، حامل الطاسات، حامل أغطية. برضو في ناس بتستخدمه مثلا تنظم فيه غطيان الحلل. ميزته بقى ان هو بيستخدم على يعني بشكلين. ده الشكل ده اللي هو بالمنظر ده كده، وممكن هم عاملينه بحيث ان من تحت القاعدة بتاعته تبقى متساوية. يعني ينفع توقفيه كده وتدخلي فيه الطاسات كده ماشي، او الصواني او الغطيان. وممكن توقفيه على الناحية التانية برضو عاملين لها رجلين بحيث تعرفي توقفي عليها، ما يبقاش جاي كده ولا كده. ده ممتاز، ممتاز جدا جدا. ده تركي الصنع اهو، زي ما احنا شايفين التصاد بتكون عليه بالمنظر ده. هو في منه اللون اللي هو الاصلي ده اللي هو اللون السيلفر العادي بتاع المعدن، وفي البينك، وفي الابيض، وفي المنت جرين. عشان لو حبايه تناسب مع لون مطبخك، ايا كان لون مطبخك باذن الله هتناسب معاه. عندنا بقى ده تالت حاجه. ده منظم 3 رفوف بتحطي تحت، هو طبعا تحت فاضية وفيش رفوف، بتحطي من تحت عادي ومن هنا ومن فوق. بس هتستخدمي يعني انت هتحطيه في الدولاب، هيعملك كأنك عاملة 3 رفوف في ضرفة المطبخ او في اي مكان. زي ما احنا عارفين الحاجات دي كلها استخدامها متعدد اهو. انا بالنسبة لي ممكن يعني اقولك على استخدام تاني، مثلا ممكن تحطيه كده تمام. هتحطي مثلا هنا طاسات او غطيان حلل، او بس هو هيبقى افضل للطاسات والصواني، ان غطيان الحلل ممكن يبقى واسع عليها، او هتحطي غطيان حلل اللي هي الكبيره شويه عشان يبقى الغطا كبير، ممكن تنظمي بيه المنظر ده. بعد كده في عندنا المنظم ده زي ما احنا شايفين اهو، ليه الخطافات دي او الهوك، 2 هوك اهم. ده بيتعلق في ضرفة المطبخ مثلا، او في اي مكان عايزه تعلقي فيه. طيب ده استخدامه ايه؟ ده ممكن بتحطي فيه لو علقتيه مثلا في ضرفة المطبخ من جوه، هتحطي فيه منظفات. ممكن تحطي فيه ازازة الصابون مثلا الفيري، او ايا كان يعني ازازة الصابون بتاع المواعين، ومعاها الليفة ومعاها فرشة المواعين والحاجات دي. ممكن تحطي فيه كذا حاجة، الجوانتيات، الليف الجديد، يعني ترص فيه مثلا لو عندك كذا ليفة بتجيبي ستوك، تحطي مثلا الليف اللي عندك وجوانتي المطبخ والسلك فرشة المواعين. الحاجات دي ليه استخدامات كتير. في من ده اللي هو المعدن زي ما احنا شايفينه، وفي البلاستيك.
يعني انا عندي فيه منه البلاستيك، ان شاء الله هوريه لكم فيديو تاني. بس التاني اعمق من ده كتير، وما بيبقاش ليه خطافين كده، لا بيبقى ليه هو الحرف بتاعه بيبقى متني اصلا. بس التاني برضو فيه منه دورين، في دور واحد اللي هو العميق، في الدور واحد في دورين يعني مش عميق، مش ليهم نفس العمق بتاع الدور الواحد اللي هو بالعمق ده مثلا كده، بس دورين تحت بعض. وفي من ده برضو دورين، في كذا شكل وكذا نوع. ان شاء الله هتلاقوهم على الصفحة بتاعتي لما هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف. المنظم ده بقى اختراع، ده اسمه الاندر شيلف. ده بيتركب زي ما احنا شايفين من دول كده في الضرفة، من غير مسامير من غير اي حاجة. هتحطي بقى فيه مثلا، ممكن تركبيه جوه الضرفة نفسها، يعني في الرف الداخلي هتركبي ده يبقى كرف اضافي للهدوم مثلا، في رف في دولاب الهدوم، في دولاب المطبخ. ممكن تعلقي هنا العلقتين دول، هتحطي عليهم مثلا، تعلقي لو في دولاب الهدوم الكرافتات او الاشاربات، ومن فوق مثلا قمصان مكويه او الحاجات دي. لو دولابك ضيق شويه ومحتاج تكمله، يعني ممكن تكملي بالحاجات اللي زي كده. بس لو في المطبخ ممكن تعلقي على ده رول مثلا ستريتش الفويل، ممكن تعلقي عليه رول الزيت، مناديل الزيت، هتعلقي مناديل المطبخ، يعني انتي قادرة. ممكن تعلقي عليه، تنشري عليه فوط المطبخ عادي. ده بيتحط فيه كل حاجة، وبتنظم بينظمها بشكل ظريف وحلو، وبيبقى مرتب لك الدنيا. ده اللي هو الاندر شيلف. في اندر شيلف تاني بس مش بالعلاقات اللي تحت دي اهو. بس وده كان اخر حاجة معانا النهاردة في الفيديو بتاع منظمات المعدن. يا رب اكون جاوبت على كل اسئلتكم بخصوص منظمات المعدن، ويا رب تكونوا استفدتوا. طبعا مش هقول لكم، مش هوصيكم تعملوا شير لكل اصحابكم ولايك وتشتركوا، وان شاء الله تعجبكم القناه ويعجبكم محتواها. مش بس في منتجات تركي، لا في حلويات طبعا، وحاجات كتير اصناف بقى طبخ وحاجات ان شاء الله تعجبكم. يلا باي باي، مع السلامه، واشوفكم في فيديو جديد.